كل ما عرفته حكايا هذه الحرب القذرة، ولم أقل كل ما في الأمر أني صبية عاشقة. لست عاشقة، أنت صبية عنانية ووقحة. بل عاشقة زهرة، عاشقة ومقيمة بحب رجل اسمه علي. بأي ذنب قتلت يا الله؟ غدروني أيتها الناس. جنوني في عتمة ليلى. أكاد أجزم أنك أوقعت زهرة في مسجدك لتحشريها أنت وذلك المهرب في مركب ككيس من التبن. ما نحن فيه فقدتني الصفة إلى ذلك المهرب بعد أن أقنعني جميع من كان على الشط.